Ok. تقدر تبدا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Voilà, معكم سليماني يوغرطا, l'adjoint président تاع l'association صحة البلاد en Suisse. بارك الله فيكم على الحضور تاعكم، كاع الاخوة اللي راهم في الجزائر، في المانيا، في سويسرا، في الولايات المتحدة. Voilà, c'est juste une petite rencontre amicale qu'on a décidé مع Monsieur Moussaoui, président تاع l'association Chifa, مع Dr Stambouli, le président تاع انا وليت جيبها لي، اغلق الباب. Maghreb American Health Foundation في les États-Unis. Voilà, pour faire connaissance, إن شاء الله, ensemble, ou essayer de trouver des solutions pour aider خاوتنا مساكن في البلاد اللي راهم vraiment dans le besoin, إن شاء الله, بإذن الله تعالى. Sans tarder, on va commencer avec les présentations, إن شاء الله. Voilà, معنا دكتور اسطنبولي، كما قلت لكم، président تاع Maghreb Algerian Health Foundation. تفضل دكتور، الكلمة لك. السلام عليكم الكرام، شكرا على الحضور تاعكم. On vous remercie d'être présent معنا ان شاء الله pour discuter كما يقولوا un peu de l'avenir تاع les mouvements هادو associatifs. انا l'idée تاعي c'était لما تعاون واحد لازم يكون كما يقولوا transparent، وكي تكون تعاون واحد ماشي تعاون واحد وحدك، tu dois t'associer avec d'autres associations. Le souhait تاعنا c'est d'être réunis pour la bonne cause, pour aider les gens, etc. أنا je suis aux États-Unis, je suis président تاع Maghreb American Health Foundation et on peut aider pas mal de gens كي تكون اليد في اليد، إن شاء الله، tous ensemble on peut faire beaucoup de choses. Et c'est ça le but اليوم، c'est نتعرفوا بجماعة تاع Germany، تاع ألمانيا، وإن شاء الله dans le futur il y aura des gens qui seront de France ولا d'autres pays كمان في الجزائر ولا. Les associations aussi, ils doivent s'unir pour travailler sur un même but, qui est comment aider des gens اللي ما عندهمش الامكانيات في الجزائر. وهذا c'est pour le futur. On pourra aider notre pays à travers كل واحد واش راه يدير، il peut apporter un plus pour l'édification تاع البلاد تاعنا. C'est ça le but. OK. Et on vous remercie بالبزاف واش راكم ديروا en Allemagne. Ne serait-ce que الأمانة Amin, maintenant le 7, il va être en Allemagne. نتوما اللي vous allez quand même continuer le care وتعطيونا des nouvelles de Amin, de son évolution, de son traitement, etc. وحنا on est là pour vous soutenir s'il y a des choses qui pour qu'on intervienne، ما كاش مشكل. Et on peut intervenir avec d'autres patients تانيت اللي عندهم des difficultés à se faire traiter, par exemple في الجزائر ولا. On essaye de faire de notre mieux pour sélectionner et on peut même créer كيما قال un groupe de médecins qui va dire est-ce que c'est un patient qui va se traiter في الخارج ولا se traiter في الجزائر. هذيك c'est dans le futur. Mais là, juste pour se connaître وبارك الله فيكم. إن شاء الله، بارك الله فيك docteur. Je passe la parole, إن شاء الله, docteur Muslim, c'est le président تاع l'association des médecins algériens en Allemagne. راك معنا دكتور؟ السلام عليكم، أنا معكم. تفضل. شكرا. تفضل. اولا شكرا جزيلا، يعني الدعوة كانت كما يقولوا قصيرة جدا، يعني عرفتها اليوم قبل بالضبط قبل ربع ساعة فقط. اسمح لنا دكتور. ما كانش مشكل، الحمد لله. العمل التطوعي لازم يكون فيه شوية تضحية وشوية flexibilité، فلذلك ما كانش مشكل ان شاء الله. فسمحوا لي اذا ما كانش كان بالك ال coordination، المفروض ان نطلع دائما بالكاميرا وكذا، لكن انا نتكلم معكم الان من الايفون، سمحوا لي. هذه النقطة الاولى. تعريف بسيط برك، احنا جمعيه، احنا اسسنا نقابة الاطباء الجزائريين في المانيا لانه العدد تاعنا بدا يكثر تاع الاطباء الجزائريين في المانيا. طبعا بالنسبة لي انا قريت في المانيا من بكري، عندي 20 سنة هنايا في المانيا، فبصح لاحظت من 2012 الى الان بداوا يكثروا الاطباء الجزائريين، فحبينا نلموهم واحد باش نساعدوهم اللي يدخلوا جدد لالمانيا، اثنين. نأطروا بعضنا، اللي واصل يعني maître assistant ولا chef Arzt، يعني الشيف تاع department، يساعد ال assistants، الاطباء المقيمين. والنقطة الثالثة اللي هي أيضا من أجلها احنا دخلنا معاكم، هي أنه حابين نعطوا المساعدة للوطن الأم اللي هو الجزائر إن شاء الله قدر المستطاع، سواء بتأطير الأطباء اللي موجودين في الجزائر أو بعرض المساعدة لما يكون كاينين مرضى اللي ما نقدروش نعالجوهم في الجزائر أو إمكانية العلاج أفضل في الخارج. فاحنا نشوفوا على حسب التخصصات تاعنا، احنا رانا منتشرين يعني في كل المانيا، فكل واحد عنده التخصص تاعو. انا مثلا اخصائي قلب، cardiologie، وغيرنا كاينين في جراحه الاعصاب، في ال neurologie، في chirurgie، في ال néphrologie وغيرهم. فكل واحد نشوفوا احنا ال cas هذا، الحالة المرضية كيفاش وكيفاش نقدروا نساعدوا الناس ونحولوها على الاطباء اللي هم مختصين في هذا التخصص، وهم يحاولوا يقدموا المساعده، سواء كانت بالنصيحة او بتنسيق مواعيد في المستشفى مع الادارات وتخفيف البيروقراطية تاع اللي معروفة في المانيا، او حتى يعني اذا كان من باب التكافل والتضامن وتخفيف التكاليف المالية ايضا. فهذا هو هدفنا. احنا يعني جمعية بسيطة يعني، او بالاحرى احنا نقابة بسيطة تكوننا عام 2018، يعني الان سنتين ورانا داخله في السنة الثالثة تاعنا. بارك الله فيك دكتور. وفيك بركه. شكرا جزيلا دكتور pour l'intervention، ربي يجازيك. نحولوا الكلمة لرئيس جمعية الشفاء الموجودة في مديه اللي يقوموا بعمل عظيم. Voilà، نخليه ي fait la présentation تاع l'association تاعو ان شاء الله. تفضل مسيو موسوي. بسم الله الرحمن الرحيم. معكم مساوي خليل، رئيس جمعية الشفاء لمساعدة مرضى العمود الفقري وإعادة التأهيل الحركي لولاية المدية. Bon، على كل حال راكم فاجأتونا، شفت يعني ما شاء الله معلومات ما شاء الله قيمة، ويعني بكل فرح وسرور نعمل معكم إن شاء الله. بالنسبة لجمعيتنا، جمعية صحية طبية اجتماعية إنسانية لا تهدف إلى تحقيق أرباح. أنشئت سنة 2004. من جملة عندنا الأهداف هو تحقيق إنشاء مركز لإعادة التأهيل الحركي، وهذا ما تجسد في الواقع منذ 2007 2008 بمساهمة من الاتحاد الأوروبي آنذاك في programme ONG 2، يعني هم اللي يساعدونا ب 80% من إنشاء المركز، طبعا مع مساعدات من طرف شركات نفطال، صيدال، سوناتراك et cetera. قصدناهم وكي شافوا الوثائق نتاعنا وكذا ساهموا معنا، والان المركز راهو موجود منذ 2009، دشينا في 2009. فيه طاقم طبي وطاقم اداري معتمد من طرف وزارة الصحه، ونعلق عليه امال كبيرة في رفع الغبن عن اخواننا المرضى اللي في الجزائر وما يلقاوش العلاج. هذا ما يعني كنا شرعنا فيه منذ سنة 2019، وفي حقيقة يعني ما كناش ننتظروا باللي تكون كاينه استجابة كبيرة بهذه، يعني راكم ابهرتمونا بالشيء اللي راني نسجل على كل حال المعلومات، لانني اولا الاشخاص ما نعرفهمش، سمعت فقط جياري، مسيو جياري سمعت، لكن دكتور سياد راني مازال ما سمعتوش. كاين المهم دكتور مسلم ثاني، راني يعني متفائل، يعني je suis optimiste في هذا الباب هذايا. من جملة، باش يكون في علمكم، من جملة الأشياء اللي نقوم بها على مستوى الجمعية هي الأيام الطبية الجراحية. كنا حتى الآن درنا 9 أيام طبية جراحية، فيهم يومين للتحسيس حول مرض spina bifida، ونسقنا مع جمعية مهف في 2000 منذ 2014 بدينا مع جمعية مهف اللي هي Maghrebian American Health Foundation لرئيسها دكتور اسطنبولي، وكنا قمنا بمشاريع يعني قيمه. كنا ايضا درنا ايام دراسية دولية ثانية حول scoliose في 2018. يعني ماذا بنا في هذا الباب هذا تاع الايام الدراسية ونقل الخبره، كما نتكلم سمعت الدكتور مسلم متكلم عليها، اللي هي. نقل الخبرة وال formation ايضا. هذه ماذا بنا ان شاء الله يعني تكون عندنا مستقبل فيها زهر ان شاء الله. واش راح نقول لكم؟ على بالكم كنا قلنا لكم بانه هذه تاع ارسال الاشخاص الى الخارج للعلاج جات بطريقة عفويه، يعني ما كناش دايرينها في الباب، لكن عندنا في القانون الاساسي نتاعنا، عندنا في statut، عندنا حق في توأمه مع جمعيات، يعني سواء داخل الوطن او خارج الوطن، اللي عندهم نفس الاهداف. هذه ممكن من بعد نبازيو عليها باذن الله ونحطوا اليد في اليد ان شاء الله ونخدموا بلاد ونخدموا العباد، نخدموا البلاد والعباد. وبارك الله فيكم. ما نطولش لانه كاين كلام بزاف، لكن نخليو خاوتنا يتكلموا. ان شاء الله انا نولوا النقاط الاخرين. بارك الله فيك مسيو مساوي، رئيس جمعية شفاء في مديه. نعطيو الكلمة للدكتور بغدادي ان شاء الله، ثاني ممثل جمعية الاطباء هنا في ليون. دكتور بغدادي، تفضل. السلام عليكم ورحمة الله. معكم الدكتور بغداد عريبي رضا، donc مختص في الامراض النفسيه، donc psychiatre addictologue. انا كذلك je suis membre de l'association Amitié Populaire Franco-Algérienne. كان عندنا الشرف تلاقينا مع الاخ مسلم في مدينة فرانكفورت، مش عارف اذا عاقل عليها، منذ عامين، والاخ محمد كذلك راه. Donc, il connaît très très bien cette association تاعنا. Donc, notre association, elle a été créée il y a à peu près 6 ans. وقمنا déjà لحد الآن ببعض العمليات pendant ce qu'on appelle les missions humanitaires. On a eu 34 missions humanitaires في الجزائر. Donc, ما شاء الله. on a intervenu de manière assez constante في معظم ولايات الوطن، خاصة في الجنوب. والهدف تاع الجمعية تاعنا، donc l'association populaire franco-algérienne، هي اللي le transfert de connaissances et de savoir. ومنها كان عندنا donc لقات نجاح جد كبير، والسلطات الجزائرية عطاتنا donc un agrément. Donc on est parmi je pense la seule association étrangère à mission humanitaire qui a l'agrément donc في الجزائر. Voilà, donc en Algérie. Jusqu'à présent, on a fait pratiquement 3000 interventions chirurgicales et plus de 4000 consultations donc médicales dans toutes les spécialités, hein. Et on intervenait pratiquement tous les mois. Donc tous les mois, voilà. كي جاتنا هذه الجائحة هذه، donc malheureusement on n'a pas pu intervenir de manière directe. Par contre, nous avons quand même réussi à continuer donc nos missions par l'envoi de matériel, donc le matériel pour le Covid, les respirateurs. Et d'ailleurs, donc le président de l'association qui s'appelle Dr Kourib Houssam، هو متواجد في الجزائر في هذه الايام parce qu'on a eu un petit problème donc de matériel pour le débloquer. والحمد لله الامور راهي ماشية على ما يرام. ومن هذه الجمعية خلقت شقيقتها الجمعية donc SPU، Savoir et Partage Universel. لماذا؟ لأن كان هناك بعض الطلبات من أطباء من ألمانيا، من سويسرا، من انجلترا، من السويد، قالوا لنا انتم الجمعية تاعكم تاع الصداقة الشعبية الجزائرية الفرنسيه، donc يخصنا حاجة donc un peu universelle. Universelle. Voilà, donc هكذا ضمينا جميع الاطباء ودرنا une mission humanitaire في موريتانيا، ودرنا كذلك mission humanitaire في السنغال، ومازال باقينا ان شاء الله في تنزانيا وفي الجزائر. ان شاء الله، ان شاء الله. ان شاء الله كي نحل ان شاء الله. On va essayer de se concentrer sur l'Algérie ان شاء الله. الله يخليك دكتور بغداد، الله يسترك ان شاء الله. Merci beaucoup، بارك الله فيك pour l'intervention. وكنت من بعد زاد عطينا l'exemple اللي قلت لي تاع l'hôpital تاع سويزف، c'est ça ولا؟ Non، هو l'hôpital تاع الرمشي. الرمشي، تفضل تفضل، juste un petit. Donc, il y a eu l'hôpital تاع الرمشي qui était, c'est-à-dire au niveau logistique, il y avait tout ce qu'il faut. Donc, il a fallu juste leur donner un coup de pouce pour le démarrer. والحمد لله بمشيئة الله الجمعية تاعنا donc on a pu effectivement aider donc les équipes sur place. que ce soit de matière donc, administrative et aussi purement médicale et paramédicale. Donc, on est parti pratiquement une cinquantaine de professionnels de santé pendant une semaine. وبقات فيه مواظبه لحد الان، donc مازال كاين اطباء من الجمعية تاعنا مازالهم يمارسوا ثماك pour le transfert de savoir. والحمد لله, ils ont pu développer les interventions par cœlioscopie, donc les interventions donc, qui ne nécessitent pas de laparotomie. Bon, je ne suis pas spécialiste en chirurgie, mais c'est-à-dire ils ont pu quand même développer cette technique où ils sont en train de former les médecins sur place. ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيك دكتور بغداد، شكرا جزيلا على بارك الله l'intervention تاعك. نعطوا الكلمة للدكتور خونا محمد الجاري، رئيس جمعية تضامن بالالمانيا. تفضل محمد. السلام عليكم، زيد فضلك خويا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. أنا رئيس الجمعية الجزائرية للتضامن، جزائرية الألمانية للتضامن، نسيت. الجزائر، اسمح لي، شكرا على التصحيح، بارك الله فيك. الألمانية للتضامن. احنا جمعية كيف اسمها يقول لك تضامن، نتضامن مع الجزائريين في ألمانيا ومع كامل الناس اللي تحتاج المساعدة. زعما احنا انتم الاطباء ويتخدموا كما يقولوا في الاختصاص ديالكم، وحنا المجتمع المدني نحمسوه ونجمعوه باش يتبرعوا ويخدموا الناس اللي راهم محتاجين المساعدة منا. والجمعية تاعنا الحقيقة جديده، عندها عام ونصف تقريبا. وانا على اتصال، كنت اتصال مع الجمعية الصداقة الجزائرية الالمانية في فرنسا، على هذيك نعرف الدكتور بغدادي ودكتور حسام. الله يبارك. ونعرف دكتور مسلم في تانيك الجمعية تاعو في التاسيس تاعها كنا حاضرين، والحمد لله. حنا الجمعية تاعنا تنسق مع كل الجمعيات، وكي يكونوا عندنا هكذا الحملات نعمل مع كما مصطفى قاره في نيورنبرغ، نعملوا في ديسلدورف مع اخوه في ديسلدورف، هامبورغ، برلين، تما نخدموا كاع en réseau. بيناتكم en réseau. شبكه، والحمد لله الجزائريين كلهم يتوحدوا في الخير. هذا هو الشيء اللي وحدنا، الخير، عمل الخيري. بارك الله فيكم. بارك الله فيك مسيو الجياري. نعطي الكلمة لخونا محمد بوحاره، l'admin تاع الصفحة تاع الجالية الجزائرية بالخارج. تفضل خونا مصطفى. السلام عليكم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معكم الاخ بوحاره مصطفى، 42 سنه، مقيم في المانيا، عضو في الجمعية الالمانية للتضامن هنا في فرانكفورت، وتحت قيادة الاخ محمد الديار، هو غني عن التعريف. هنا نزيد بعض النقاط اللي ما قالهمش محمد. احنا جمعية تاعنا فتية، والحمد لله واش قدمت في سنة ونصف، قدمت اعمال ما شاء الله. كان الاختصاص تاعنا هو نقل الجثامين. كانوا بزاف من الاخوة كانوا يتوفاو هنا في المانيا، وحنا كاع نعرفوا باللي الانسان كيموت في الخارج لازم له اموال ولازم له مصاريف. كنا حنا نقوموا بهذا العمل، كنا نجمعوا التبرعات، هذا هو الاختصاص تاعنا، نقل الجثامين. ثم جات قضية العالقين، الاخوة اللي جاو كانوا جاو بالفيزا هنا المانيا ومساكين حصلوا ما قدروش يرجعوا للبلاد. حنا قمنا بايواء بعض الاشخاص مده 5 شهور من الاكل والشراب، وعندنا اعمال كثيرة كما قال محمد، هو التضامن. احنا هو العمل تاعنا تضامني، والحمد لله رانا في بداية الطريق، وان شاء الله نكونوا عند حسن ظن الاخوة تاعنا. ان شاء الله نكونوا نعاونوهم ونكونوا معاهم. وهذه باختصار اختصرت لكم هذا العمل الجمعية. وحنا ماذا بينا ان شاء الله تحت قيادة الاخ محمد ان نكونوا نديروا un lobby يجمع كاع الجمعيات في العالم، لما لا، ان شاء الله هذا حلم يتحقق. ان شاء الله، ان شاء الله، هذا هو le but تاعنا. ونخدموا في رحبه ويد الله مع الجماعه. من احسن كي نكونوا مع جماعة، نكونوا منسقين مع بعضنا، ان شاء الله احنا نستفيد والاخوة في الجزائر تستفيد وكاع المجتمع يدي اضافه، وبارك الله فيكم. بارك الله فيك خويا مصطفى، ربي يجازيك مصطفى بوحاره. نعطي الكلمة لرئيس الجمعية تاعنا، رئيس جمعية صحة البلاد في سويسرا. السلام عليكم. تفضل خويا طارق قمرز. يعطيكم الصحة، متشرف ثاني باللقاء تاعكم كامل. أنا كنت نسمع في الخاوة، ça fait plaisir. هما كاع راهم يقولوا جمعية فتية، جمعية صغيرة، عندنا غير عام، عامين، ثلاثة، هما كاع في ربعة راكم الله يبارك كاع يتينا أقدم منا. donc حنا رانا عندنا ما يا ربي 6 شهور. Donc في صحة البلاد رانا حنا هو الفتية، الجمعية الفتية فيكم قاعدين. Donc ما شاء الله في الخدمة تاعكم وفي الأعمال اللي راكم تقدموا فيها. احنا كما قلت جمعية فتيه، احنا عندنا خونا يوغرطه راه هو l'actif تاعنا قاعدين. Donc ما شاء الله راكم قاعد تعرفتوا عليه وتعرفوه. Donc هو راه نقطة الوصل بيناتنا، راه في الوسط، واليوم راه l'animateur تاع l'émission. Donc ما شاء الله، donc ما عندي ما نقول، ما شاء الله الاعمال اللي رانا كما نقولوا رانا نحاولوا نساهموا فيها. Donc اليوم لقاء ان شاء الله، على حسب واش فهمت، لقاء تعارفي هكذا باش نعرفوا برك وجوه بعضنا، نعرفوا شوية الاعمال اللي نقدروا نشاركوا فيها ولا نشاركوا فيها مع بعض. وهذا هو كما كان يقول الاستاذ طنبولي من قبل، donc راه déjà الم وحكى على كلش. Donc الهدف تاعنا هو نعاونوا خاوتنا اللي راهم في البلاد باي طريقه وباي امكانيات اللي نقدروا عليها. Donc حنا باينين باللي كما نقولوا اليد تاعنا ممدوده لاي واحد يكون محتاج، وفي اطار الامكانيات تاعنا بالطبع. Donc هذا هو الهدف تاع الجمعية تاعنا صح البلاد. اصلا متفكرين البلاد ونتمنوا انه الناس كامل تكون بصحه، وهذا اللي رانا نساهموا فيه. وكما قال الاستاذ موسوي قبيل ثاني، الهدف تاعنا وقيل على حسب واش فهمت ماشي الجزائريين قاعدين اللي يمرض نبعثوه الخارج كما الاطارات تاعنا. Donc حنايا نسيو ان شاء الله تكون البلاد تاعنا كما قال الاخ بغداد، انه الاطباء تاعنا هما اللي يقوموا بالمرضى تاعنا. Donc الهدف الكبير اللي نشوفه انا قاعدين انه الاطباء تاعنا عندهم العلم وعندهم المعرفة ما شاء الله، يخصهم برك شوية امكانيات ويخصهم شوية تكوين في الخارج، في المانيا، في فرنسا، في سويسرا، في اي مكان وين كاين العلم. احنا نحاولوا باش نساهموا انه الضرر هذا تاع خاوتنا الجزائريين يقل وما يكونش قاعد ان شاء الله فيه souffrance. هذه اللي حابين نمحوها من القاموس تاع الجزائريين، ما يكونش فيه souffrance. ما نستناوش حتى واحد كيما خونا امير راه هو je pense هو المشروع اللي راه جمعنا قاعدين اليوم. Donc ما يقعدش يستنى واحد 20 سنه، 25 سنه، والرجل تاعو مسكين اللي كانت توزن 20 كيلو ولات فيها 150 كيلو. Donc طولنا ياسر وقعدنا ياسر وتفرجنا ياسر. Donc il faut passer à l'action. انا في بالي هذا هو l'objectif اللي نقدروا نساهموا فيه، انه بلادنا تكون هي تقوم بنفسها، اطبائنا يكون عندهم الامكانيات اللي خاصتهم، احنا رانا ان شاء الله نقدروا نقدموها لهم. و donc كما قلنا العلم راه متواجد في كل مكان، احنا نساهموا برك نبادلوا الخبرات والامكانيات اللي نقدروا عليها ما نبخلوش ان شاء الله. Donc هذا واش راني نشوف. و je pense خويا معاذ ويغورطا راهم ثاني هنا في صحة البلاد، رانا قاعدين يد واحدة و voilà. بارك الله فيك رئيس محمد قمراز، رئيس جمعية صحة البلاد. نعطيو الكلمة للدكتور جاري في ليون هنايا، الدكتور سيد qui est généraliste en médecine، يعطينا كلمة ثانيه، هو ثانية vraiment ناشط ما شاء الله و il veut contribuer ان شاء الله باذن الله. تفضل دكتور سيد. Alors, السلام عليكم, bonsoir à tout le monde. Franchement, je suis très content d'avoir entendu tout ce que j'ai entendu. Je découvre un monde qui m'est inconnu jusque-là. أنا, je suis médecin généraliste, je suis installé à Lyon, je suis venu d'Algérie en 2005. J'ai refait mes études un peu ici. J'ai fait la première année, puis jusqu'à la dernière année, j'ai fait ma formation. Je suis installé depuis 6 ans. Mais là, je découvre vraiment le mouvement associatif. Et je suis vraiment très content d'être là avec vous ce soir. Et je remercie infiniment Yugurta qui m'a invité. Je ne m'attendais pas à entendre tout ça. Ça m'a fait vraiment, en tout cas, très plaisir. C'est vrai que j'ai été sollicité à plusieurs reprises, hein, notamment Taï Gorta, tu m'as sollicité enfin, pour deux patients, je crois déjà. J'ai été sollicité aussi pour d'autres patients et c'est vrai que j'avais pas de porte de sortie si ce n'est que demander des avis à des médecins que je connais pas, des spécialistes sur Lyon. Et c'est des échecs cuisants. Je me souviens d'un patient de 2 ans qui a eu un neuroblastome, une tumeur intra-abdominale. On a fait des devis à Paris, on a fait des devis à Lyon-Bérard, ici à Lyon, et on a dû cotiser 15 000 euros pour le faire venir. Ils ont payé les 15 000 euros pour les premières interventions chirurgicales. Il est suivi, il a l'AIBE en France, il est à Paris. J'ai eu d'autres cas, c'est un refus net, et je ne savais pas où m'orienter. Donc là, je suis vraiment content d'apprendre qu'il y a des associations. J'aimerais en faire partie. J'aimerais participer, apporter mon aide, que ce soit financière ou de mon temps. Si je peux aider, faire quoi que ce soit, sachez que je suis disponible et je me mets à votre entière disposition. Et ça sera avec un grand plaisir. الله يحفظك دكتور سيد، merci beaucoup pour ta présence، بارك الله فيك، ربي يجازيك. نعطي الكلمه لخونا قارة اللي عاوننا في ال projet تاع امين. Peut-être tout le monde est au courant، كيما قال خونا قمراز رئيس تاع جمعيه صحه البلاد، هذا هو vraiment c'est l'élément اللي راه جمعنا كاع le cas تاع خونا امين. Voilà، بارك الله فيهم الجمعيه تاع الجاليه الجزائريه بالمانيا، que ce soit خونا مصطفى قارة، que ce soit خونا محمد دياري، que ce soit مصطفى بوحاره. Vraiment, on a eu un soutien énorme, énorme, énorme. On ne s'attendait pas du tout. En fait, l'idée تاعي, c'est d'aller sur place, essayer de voir si je, de voir les contacts sur place et tout. C'était une petite idée. Vraiment, ça, je vais trouver des difficultés مع l'allemand et tout. Mais là, on a contacté خونا Bouhara, خونا Mustafa. Vraiment, ربي يجازيهم، داروا لنا disposition واسمو une ambulance qui va transporter خونا امين من l'hôpital تاع فرانكفورت، l'hôpital تاع نورنبرغ. خونا مصطفى ثاني ما il a mis à disposition un téléphone avec les puces تاعو. الجماعه كاع قال لك ما يخصو والو، الريح ما يقيسوش، le terme qu'ils ont utilisé, je vais le réutiliser، قال لك vraiment كي بابا et tout, pour l'hébergement تاع بابا et tout. Vraiment واش ما نقدر واش نقول، ما نقدرش نشكرهم على الشيء اللي ان شاء الله راح يديروه واللي داروه معنا et tout من هنا. Voilà، خونا مصطفى, c'est le contact sur place, il est juste à 20 minutes de la clinique تاع نورنبرغ. مسكين s'est déplacé sur place، filma لنا la clinique. Vraiment درنا حاجه ما كناش نستناوها. نعطي له الكلمه اللي هو ثانيك باش يتدخل معنا ان شاء الله باذن الله. تفضل خويا مصطفى قال. لكم السلام عليكم، الاطباء، الدكاتره، الجمعيات، خويا يوغورطا كاع، يا خويا واش درتوا، تبارك الله فيكم. بصح انا كلخت لكم في حاجه، على خاطر انا امين وباباه نولي انا ولي الامر في نورنبرغ هنايا. ان شاء الله. شهرين 3 شهور هذه عليا. بارك الله فيك. Bon، مصطفى قار علال، عندي سنتين في سويسرا وعندي 28 سنه هنا في نورنبرغ. كي جيت سكنت في نورنبرغ، ودوكا راني قريب لبومسبرون هذه هونشتات وال clinique هذه. Clinique هذه بحثت عليها والحمد لله، j'ai rien à voir avec la médecine. انا je suis domaine واحد اخر تاع les machines، تاع les engins. La médecine عندي مرتي c'est infirmière depuis 35 ans، عندي وليدي فرملي، عندي راجل بنتي pharmacien، وعندي un ami ولا un voisin تاع نسابي هنايا في الدشره، c'est un Oberarzt هنايا في الالمان، c'est un chirurgien. الله. الله يسلمك. كي سقسيت كذا منا، انا رحت لعند نسيبتي باش نحوس على ال Oberarzt هذايا، على médecin-chef، واش نسحق فرانك بريخت كذا منا نعيطوا له ايه كذا. وحكيت لها القضيه، قالت لي هذا بروفيسور شينغالي avant 30 هو دار لها عمليه. نسيبتي يمات مرتي، انا نسيبتي المانيه. ما شاء الله. دار لها العمليه قبل 30 سنه، وسالت عليه، يعني انسان هدايا ما شاء الله بروفيسور هدايا. واش زدت انا حاجه مليحه هنايا، دوك يسمى كي يجي لهنا راه قريب ليا، راني دائما معاه هنايا. ربي يجازيك مصطفى. خلصنا ال confirme هذه، confirmons هذه بربي ان شاء الله le 11. دوكا même la visite ما نقدروش، يعني دوكا باش نشوف معرفه نقدر نروح انايا بارك خط كل نهار نص ساعه pas plus، بالك كنشوفوا راني نجي على المعرفه هذيك مع ال Oberarzt هذايا باه ندير contact تما، نعود نروح de temps en temps في ال5 ايام 7 ايام هذوك من le 10 تاع ال confinement حتى le 14. Après 14. وكما قلت لك خويا يغورطا، ما على بالك ما تقدرش t'imaginer انت واش شكرتنا هذه وهذه يا خويا، كثر خيرك بلا مزيتنا. الناس هنا واش التليفون تاعي راه ما راش يحبس. ما شاء الله ما شاء الله. الحاجة باش نقول لك، انا عمري في حياتي ما تبرعت الانسان، ولا انا نتبرع هكذا نمده، بصح باش انا نكلف ناس، نعيط للناس يديروا لي، يعطيني ولا يعاونوا ولا هذيك، في حياتي ما درتهاش. يعيطوا لي هاك ندفع، بصح انا علاش دوك يعرفوني 28 سنة هنا في الالمان. الله يبارك. اي واحد غير اللي نقول له الحمد لله باحترام، اللي نقول له تمتم تليفونك، قالوا لي هي الفرحة كامل نهار يكون هنا عندنا ان شاء الله في نيرنبرغ. شوف السبيطار ما يفرغش، الغاشي ما يفرغش، الدراهم ما يخلصوش، يقعد هنا ويدي معاه ان شاء الله ثاني. قلت انا بابا، قلت له الطفل هذا، قلت له باباك الحوايج وما يجيبهمش. بارك الله فيكم. ياكل هنايا، يلبس غير المليح وياكل غير المليح، وير حاجة جيب لي غير الشمه معاك، هذا ما كان. هكا قال لك الوصية ان شاء الله. ربي يخليك مصطفى. اخويا ورانا هنا قلت لك هذه انتم خدمتوا خدمتكم، ومحمد خونا جياري ثاني تبارك الله فيه يخدم خدمته في فرانكفورت، يلحق لهنا كرويتز نقول له تاع هنا اوبي، يخرج من l'autoroute تما تبقى مسؤولية عندي حتى يعاود يولي. ربي يجازيك مصطفى خويا، بارك الله فيك. واحد صاحبي قال لي واقيلا حبيت تزيد تزوج وانت امين هذايا، قلت له كان نزوجوا كاع. بارك الله فيك مصطفى، vraiment يعطيك الصحة. قلت لك والله ça fait plaisir، والله c'est ça l'Algérien كيما قال الدكتور اسطنبولي، c'est ça واش اسمه، هذا هو الجزائري بالعاطفه تاعو ب les réactions تاعو. ربي يعطيكم كل خير ان شاء الله. voilà هذا خونا امين، بالك اللي ما على بالوش ça fait 24 هو يسوفري. نخلي دكتور اسطنبولي يعطيكم واش يسموه الاخر، c'est-à-dire l'historique تاع هذا le patient هذايا خونا امين. تفضل دكتور. يعطيك الصحة مصطفى، والله العظيم فرحتني، وماذا بيا نجي تماك الألمان ونقصر معك وتهلا. مرحبا بك بالضحك كاع. Bon المهم امين c'était une expérience، خاطر كي يكون عندنا un cas هكذايا اولا لازم نشوفوا واش يندار في الجزائر، parce que بزاف les malades يحبوا يروحوا للخارج، و alors que le traitement il existe en Algérie، فهمتني؟ كان des médecins، ال problème c'est que l'information الناس ما عندهاش. هذا امين راح عند les meilleurs كيما يقولوا médecins، les meilleurs professeurs وكلش، وقاعد يسوفري depuis 24 ans. Voyez un patient كيما قال يسوفري من de 24 ans d'une jambe، ومن بعد كي le ministre تاع la santé قال له روح شوف tel professeur هو اللي يفريها لك، راح شافو قالوا الله غالب، قالوا je peux rien faire. هاد الكلمة تاع je peux rien faire نتمنى ما نزيدوش نسمعوها في الجزائر، parce que كيما كان normalement الاجتهاد كان واحد يشوف qu'est-ce qui se passe dans la vie كدا. انا j'ai la chance، je suis entouré هنا في مينيسوتا de professeurs de renom، de gens، parce que j'étais un peu dans la كنت نخدم في des hôpitaux كيما في مينيسوتا وكيما في des fois في Duke University، شفتهم كيفاش يخدموا les médecins، ما عندهم حتى حاجة اللي العائق، ما يقدرش يقول لك دكتور لا غالب ما نقدر ندير والو، ديه للدار وخلاص. Non، il se casse la tête، il se casse la tête d'une façon. تلاقيت كيما يقولوا un professeur، il a fait de la c'était un orthopédiste تاع spine، تاع la colonne vertébrale، وراح قرا لي 3 ans في l'électronique. ما فهمتش انا علاش بروفيسور يقرا l'électronique ويقرا. قال لي je souhaite هادو les paraplégiques نصيب لهم un procédé باش يوليو يتمشاو. C'est-à-dire que j'ai vu، انا j'ai été كيما يقولوا في فرنسا، قريت في فرنسا وكلش، قعدنا pendant 10 ans، بصح quand جيت الامريكان صبت une autre médecine اللي الانسان premièrement les gens هنا ils sont hyper spécialisés، ماشي تخصص ماشي عام، راك فاهمني كيف؟ ولكن كي يقول لك طبيب نقدر نعاونك يقدر يعاونك، وكي ما يقدرش يقول لك استنى je vais envoyer ça. Des fois يبعثوا des emails للهند، des fois يبعثوا un Américain تسيبو يبعث un email dans un autre pays، راك فاهمني؟ C'est-à-dire يكسر راسو، يبين المريض يحس باللي son cas هذاك اللي فهمت. Donc قالوا لي ما يقدروش. اتصل بيا le président تاع l'association شيفا، قال لي عزني qu'est-ce qui se fait là-bas؟ انا j'ai essayé de me renseigner، on a un centre تاع lymphœdème هنايا، بصح ما نقدروش نجيبوه الامريكان، c'est très très lourd. و Il nécessite vraiment des soins très très chers aussi. قالوا لي باللي كاين en Allemagne واحد il peut faire ça, انا ما نعرفوش. وال beauté تاع هاد الحاجه هادي, c'est que j'ai appelé l'hôpital, ومن بعد l'hôpital هذاك قالوا لي خلي numéro téléphone دوك يعيط لك هو. Eh ben, il m'a appelé, c'était vraiment même pas une heure, j'ai eu le professeur Chengali. هضر معايا, قلت له اعطيني l'email, j'ai traduit un peu les rapports en anglais, بعثهم له. قال لي pas de problème, ما تقلقش, le patient remarchera en 6 à 8 semaines. بصح le problème عنده ثاني des fractures et cetera qu'il faudrait tenir compte. اميد ماشي غير هذيك lymphœdème, il a des fractures à l'intérieur. Donc كي قال لي on va voir ça, ما تقلقش, عيط لي pratiquement deux fois. وين تصيب un professeur par exemple يعيط لك وانت راك في الامريكان وانت هكذا؟ Finalement عطاني un rendez-vous. قال لي même si مثلا عندكم un problème تاع دراهم ولا حنا نقدروا نعاونوه. هكذا واش قال لي. Donc j'ai estimé l'affaire, كيما يقولوا ال traitement تاعو, هو ثاني il m'a estimé un peu son travail, ودرت الحساب les fractures اللي عنده qui vont être aussi ان شاء الله corrigées. On a lancé l'affaire. مع كي تكون la transparence, الناس يدخلوا معك في المشروع, c'est-à-dire quand c'est transparent, en espace de 4 jours, 5 jours, لمينا les 50 000 dollars. وهذه الشعب الجزائري ما تخفالكش. انا j'ai eu des missions avec des Algériens, رحنا لتونس par exemple. À l'époque, vraiment, c'était compliqué باش تدخل في الجزائر. On a fait des trucs à Tunis, نصيبوا des Algériens كيفاش هذا يخلص l'hôtel هذاك, هذاك يخلص les sandwichs هذاك. هذه ما شفتهاش كامل, et des fois on en pleure parce que الشعب الجزائري بيني بالك عظيم جدا, يعني صراحه il est extraordinaire, يقدر يبهضك حاجات اللي انت ما تكونش تنتظر فيها نهائيا, فهمتني؟ Donc on espère avec les Algériens اللي كاين في الخارج و les Algériens اللي كاين في الداخل قادرين نديروا حوايج dans le domaine médical par exemple والمساعدات. ماشي اي مريض يروح الخارج كما قال الجماعه. On doit d'abord trouver des consensus ou les associations locales, ils vont essayer de travailler localement avec des hôpitaux, avec des cliniques privées, ويشوفوا qu'est-ce qui peut se faire, qu'est-ce qui ne peut pas se faire. Avant que le malade déjà يجي pour demander de l'aide ولا حاجة, on doit étudier le dossier vraiment d'une façon bien efficace. تخلي par exemple les États-Unis pour des choses vraiment اللي ما ينداروا لا في الالمان لا في الجزائر لا في فرنسا لا في حتى حاجه, فهمت كيف؟ C'est pas, alors حنايا fondation هنا aux États-Unis وكاين الجماعه au niveau de France, الجماعه في الالمان, je pense qu'on va ajouter des gens بالك من ال Japon, نزيدوا les Algériens في la Chine, وهما يبحثوا على qu'est-ce qu'ils peuvent donner, فاهم؟ Parce que quand on travaille ensemble وتكون la transparence, تقدر تعمل المعجزات. Peut-être que demain on va lancer une opération d'un hôpital ultra moderne avec des normes internationaux, ونخليو par exemple la diaspora ou les gens locaux يعطيو هذا المشروع هذا, parce que jusqu'à quand قلت لك l'Algérien لازم يسوفري ولازم يخرج الخارج ويتعذب et cetera؟ On doit trouver une solution à long terme, mais grâce aux associations اللي يكونوا à l'intérieur ولا على برا, المعجزه تقدر تخلقها. ان شاء الله. D'accord docteur, بارك الله فيك. السلام عليكم, ممكن نتدخل انا شويه؟ السلام عليكم. دكتور اسطنبولي, حبيت ناكد لك برك, احنا في المانيا كي تصرفوا معك هذا التصرف, راهم يحاولوا الالمان يردوا الخير اللي داروه الامريكان من قبل, وتحديدا البروفيسور بنجامين كارلسون, the chief of the department of the neurosurgery in Johns Hopkins. John Hopkinson in Baltimore, Maryland. وهذا البروفيسور على فكره انا تقابلت معاه لان انا قريت في المانيا في جامعه تيوبنغن, احد اعرق 10 جامعات في المانيا, وتقابلت معاه وهو اللي كنت نساله بزاف اسئله في المحاضرات. ومن بعد كي كملنا المحاضره قال لي روح انت, قال لي where are you coming from؟ فقلت له من الجزائر. قال لي انا نعرف الجزائر, بصح انا على بالي الامريكان يتلفوا شويه, قلت بالك هو مخلطني مع Argentinian ولا. قال لي لا لا, قال لي عندي لا لا, نعرفه en personne، نعرفه. قال لي الدكتور الياس زرهوني او البروفيسور الياس زرهوني. زرهوني. عرفني حتى بزرهوني وكذا منه. فالبروفيسور بنجامين كارسون، حتى اللي هو اللي كان مرشح روحه للانتخابات مع هيلاري كلينتون، هو اللي دار اول عملية تاع فصل توأم سيامي متصل عن طريق الراس، كانوا في اولم اللي هي في المستشفى الجامعي الاكاديمي اللي راني نخدم فيه انا الان، عام 1990. فهو برك يعني باش ناكد المعلومة اللي قلتها انت، يعني يكسروا راسهم، يحوسوا يعرفوا المعلومه، يعني حتى هما déjà داروا عليه فيلم واسمه Gifted Hands. Gifted Hand، yes. Gifted. هذا لازم يشوفوه les médecins. لازم يشوفوه. لازم يشوفوه باش يتحمسوا ايضا. فهو كي اتصلوا به من المانيا وقالوا له عندنا حاله نادرة وكذا من قال لهم اني جاي، فسقساتو مراته قالت له انت عندك الحل؟ قال ما عنديش، بصح قال لازم نلقاو الحل. فهي هذه اللي حبيت ناكد عليها، الحل دائما كاين، سواء نلقاوه عندنا في امريكا، في اليابان، في الهند، وين كان يكون، كيكون عندنا ال network، والحمد لله الان وسائل التواصل اسهل واسهل وافضل 100 مرة، فان شاء الله نلقاو. وبالعكس يعني كما زدت انت قلت، انت ماشي اي حاله نخرجوها احنا لبرا باش تتعالج، وانما لا لا، احنا لازم نطوروا الاطباء ديالنا اللي في الجزائر باش يقوموا بهذا المهام ان شاء الله، والحالات الصعبة الحرجة نخرجوها لبرا، وكي نعالجوها بصح نديروا عليها case report، يعني نعاودوا نجيبوها للاطباء في الجزائر، نعلموهم هذه الحالة هاي لك واش صرات، ولو كان كنا جبنا المريض من قبل كان يمكن نتفاداو الاضرار، يعني ال side effects اللي حدثت، باش يعرفوها في المستقبل كي يشوفوا حالات كما هذه يقدروا direct يديروا لنا contact. فهذه احد الاهداف اللي احنا رانا كطاقم طبي او كنقابه الاطباء اللي اسسناها احنا هنايا، هذا هو الهدف تاعنا، باش يولي عندنا تواصل مع الاطباء الجزائريين، غير يكون عندهم حالات يستشيرونا، نقول لهم باللي هذه حاله ممكن تعالج في الجزائر ولا لازم تعالج عندنا هنايا في المانيا، او لازم نشوفوا لها اتصال. وانا فرحت الان انه كاين عندنا الان، راح يولي عندنا network اكبر، هكذا نقدروا نتواصلوا مع بعضنا ونتبادلوا الحالات ان شاء الله. ان شاء الله. مليح دكتور مسلم. اخي غرطة، عندي مداخله صغيرة خفيفه. تفضل تفضل. Donc juste pour profiter de l'occasion، وبالنسبة للتجربه البسيطة اللي عندنا هنايا، ce qui est certain, ce qui est sûr et certain, la formation des médecins sur place, c'est-à-dire en Algérie, في الجزائر، عندها فائدة كبيره، فائدة كبيرة للمرضى الجزائريين. احنا شفنا par rapport les missions اللي درناهم jusqu'à présent، c'est vrai كاين des situations qui nécessitent des interventions donc assez spécifiques et assez spéciales à l'étranger. Voilà. Pas, effectivement, par manque de moyens, mais pourquoi pas ne pas développer ceci, c'est-à-dire sur place là-bas. Et on a vu que ça a donné vraiment un. C'est pas un souffle, mais vraiment, ça a redonné de la joie, de la vie. De l'espoir. Donc voilà, de l'espoir et surtout la vie sur place. Donc, التجربة البسيطة بالمعادله اللي نجم نقولها انايا، c'est que لازم la formation des médecins sur place، parce que effectivement الجزائري كيما يقول لك المثل تاعنا، كي يعطي قلبه يحط كاع الشاكين في قلبه. Donc ان شاء الله ربي يوفقنا ان شاء الله في هذا المنوال ان شاء الله. ان شاء الله، بارك الله فيك دكتور بغداد. Je peux intervenir؟ تفضل دكتور اسطنبولي. قلت لك le but ماشي غير bon on ramène des patients، ماذا بينا لو كان هادو les patients هادوما ils se font traiter en Algérie. نحكم l'exemple تاع امين، ça coûte 50، نعطيك un exemple، 50 000 euros. Si on est organisé là, on est mieux organisé avec les associations locaux, on peut ramener une équipe de chirurgiens d'Allemagne ou de France ولا حاجة، ويجوا يخدموا avec les gens qui vont prendre en charge Amin في الجزائر par exemple. يديروا لهم les techniques كان maintenant par exemple les techniques، les greffes de ganglions etc، comment faire، كيفاش تمص هذيك كاع la lymphe تروح etc. الناس ما يعودوش يقولوا لك ما نعرفوهاش هذه، فهمت؟ لازم كل خطره تعلمهم. 50 000 دولار تقدر ديرها، تقدر تجيب staff، تقدر تقيم مثلا في الجزائر. وال futur c'est كما قال الدكتور واسمه؟ بغدادي. بغدادي، رضا، قال on veut construire un centre. Extraordinaire, un avec des normes internationaux, avec des accréditations, etc. وفي هذاك le centre كي تقدر تجيب des médecins de n'importe quel pays ما تحشمش la technologie اللي كاينه في هذاك l'hôpital وتجيب des médecins de toutes parts. Par exemple, je suis en train de travailler sur هذيك l'extrophie vésicale qui nécessite des visites répétitives. Il faut d'abord تعلم les médecins كيفاش يديروا les interventions, تجيبهم, on est prêt à les inviter par exemple aux États-Unis ولا الجماعه في l'Allemagne, ils les invitent ونخدموا على un sujet ونفريو داك le sujet parce que في الجزائر دروك c'est vrai, y a trop de difficultés من ناحيه les médecins من ناحيه هذه ولكن on peut y arriver, on peut y arriver vraiment dans la transparence ونقولوا لهم voilà ce qu'on peut faire. Même l'État بالك تقدر تعاونك تقول لك oui, faire ça في بلادنا فهمتني. بارك الله فيك دكتور هذا c'était le troisième point. غير نكملوا مع le cas تاع خونا امين ان شاء الله. Monsieur موساوي ممكن يتدخل باش يعطينا vraiment l'historique تاع le cas امين, ce qui va se faire واش ندار et tout jusqu'à maintenant. Voilà, غير باش تكون عندنا فكره sur le cas ان شاء الله qu'on va transférer en Allemagne le 7 janvier, dans 2-3 jours ان شاء الله باذن الله. تفضل monsieur موساوي. Bon, بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبة للأمين وليدنا أمين نقولوا هو في الحقيقة من مدية ولكن احنا ماناش معناتها راح ناخذوا غير من المدية. Plus tard ان شاء الله راح ناخذوا d'autres patients. احنا امين كنا سعينا عليه منذ 2016 لما كان جات l'équipe تاع les Américains هنا l'hôpital تاع مدية وبريزونتيناه وقال لك لازم يخرج للخارج. بعد ذلك جاتنا l'équipe نتاع ليون ثاني مع دكتور مكي ثاني كنا كان نديروا له فحص كان ثم بروفيسور من ايطاليا ثاني قال لك لازم يخرج الخارج هذا ما يقدرش يخرج خدمه هنا في الجزائر. وحنا على كل حال هو بدا المرض تاعو من تقريبا 3 شهور وراه يصور ممكن من بعد كان نرسلوها كيفاش كانت رجله تكبر وشاف يعني الاطباء يعني كثير من الاطباء في مختلف المستشفيات. شاف حتى البروفيسور قيدوم اللي راه توفى. شاف الوزير اللي راهو حد الان. وزير الحالي. وزير الحالي ايضا شاف الملف تاعو ولكن بدون جدوى ما كان والو. مؤخرا يعني كنا تفاهمنا مع تاع ليون هذو جماعه ليون اللي هو كان دكتور مكي وكان ايضا صديقي وزميلي شكيب عواز. المهم هذاك زميلي في الصبا كنا صغار مع بعض. المهم كنا ناويين يعني باش نبعثوه لليون لفرنسا ولكن زاد عليه الحال وتوقف الملف تاعو حتى انه رجله ما قدرش تدخل في السكانير. كي بدينا نديرو في الملف اللي طلبوهم منا شفنا partout لقينا un seul scanner اللي هو في شراقه دخل في ال scanner mais ما قدرش يدير l'interprétation تاع ال compte rendu. ال compte rendu هذاك. Donc حبسنا heureusement ومن بعد بعثنا للوزارات الى اخره. الوزاره الوحيده اللي رجعت لنا هي وزاره الصحه قال لك ديه البروفيسور كانون. وكنت انا بروفيسور كانون هذا بعث له امين parce que l'association تاعنا هي membre في ال comité d'éthique نتاع l'hôpital de دويره depuis 2010. ال comité d'éthique, c'est-à-dire هي اللي تدرس الملفات تاع les tests اللي يديروهم مع العباد الى اخره. هذه فقط. اذا depuis 2010 زميلي اللي هو بروفيسور جودي كان بعثنا للبروفيسور كانون وشافه من قبل. زاد السيد الوزير بعث له رساله وقال له تاخذ en charge امين لكن بروفيسور قال لي شفته ما نقدرش نزيد ما عندي ما ندير له. قال لي pendant 40 سنه ما ندير له باش العباره تاعو الشيخ قال لك ما عندي ما ندير له. ما عندي ما ندير له. قال لي 40 سنه وانا نخدم في ال bloc وكان نقدر قال لي درك à l'instant ندخلوا لل bloc قال لي ونخدموا كي وليدي ولكن ما نقدرش. قلت له دير لنا au moins يعني une lettre باش نديروا له prise en charge. قال لي c'est pas possible. Donc قال لي اذا كان عيطوا لك قول لهم هذه هذا واش وقفنا هنايا. Donc اتصلنا بدكتور اسطنبولي وجزاه الله خير يعني وقف معنا. كسابقه، يعني هو معروف بهذا الحماس تاعو نحو الجزائر والجزائريين ومشكور عليها. وفعلا يعني لقيت ايضا بدون يعني مجاملة الاخ يوغورطا ثاني لقيته خير سند في هذا المشروع. يعني بصراحة يعني في ثلاثة كنا خدمنا يعني عمل جبار. ومؤخرا راكم التحقتم بنا هذا الوفد هذا من اطباء ومن اخوه الجزائريين، ونحيي فيهم هذه المبادرة يعني الطيبة والالتفاته للناس اللي راهم عايشين يعني خارج الوطن وراهم قلوبهم يعني متعلقين بالوطن وبالجزائريين. وان شاء الله احنا راح تصيبوا منا يعني كل خير ان شاء الله، واي حاجة ربما تكون يعني باستطاعتنا نقدموها بدون يعني، لانه هذا واجبنا. وبيكون في علمكم انا راني في ال mouvement associatif depuis 82، من 82 وانا في ال mouvement associatif. كنت من قبل في جمعية يعني ثقافية، ولكن من اللي حكمني ظهري ودرنا l'association هذه ودرنا le centre هذا، و le centre راهو c'est l'unique centre à l'échelle nationale réalisé par le mouvement associatif. يعني المجتمع المدني هو المركز الوحيد اللي عنده l'agrément، والحمد لله يعني مكسب عظيم. ورانا لحد الان الجمعية نتاعنا تضم 14780 وقيله عضو. ما شاء الله. في الجمعية يعني سنويا ناخذ en charge، نتكفلوا بواحد 2000 مريض من جانب الاعادة التاهيل الحركي. بالنسبة للعتاد اللي عندنا هو من المانيا، يعني من المانيا وفرنسا. يعني نخدموا مع كيتلر، هي شركة ايضا في المانيا، ونخدموا مع فيزيوميد ثاني، لكن احنا نشريوه من الجزائر، كاين des représentants ويمبورتيو ال matériel والحمد لله. يعني même كاينين اطباء اللي تخرجوا وجاوا خدموا عندنا ما عرفوش يسيروا ال matériel، حتى درنا لهم formation عند ال fournisseur هذا، والحمد لله. يعني وماذا بنا الخاوه كي يدخلوا الجزائر يجوا يزورونا ويوقفوا على حقائق هذه اللي رانا نقولوها. وراه كاين ايضا استفدنا ايضا شيء جديد، هو استفدنا من سفارة اليابان في 2019، عطاونا un don de matériel تقريبا 48 الف اورو، 48,000 اورو، شريناها matériel médical. وشنو هي c'est pas facile يعني باش تدي un don من عندهم، لازم هو يقول لك اعطيني c'est-à-dire les détails تاع chaque pièce مع les factures pro forma، trois factures pro forma، مع التدقيق في الحسابات تاع الجمعية يعني منذ 10 سنوات. وجاو شافوا les lieux، شافوا حتى les diplômes تاع الناس اللي يخدموا، parce que ال matériel راح تشري par exemple، هذا عندنا l'échographie par exemple، قال لك l'échographie هذا شكون راح يخدم به؟ اعطيني الدبلوم تاعو، وين راح تحطو؟ اعطيني l'endroit تاعو، ودير تعهد باللي ما ينباعش يعني pendant 5 ans يبقى في l'association. والحمد لله on était à la hauteur، وفرحنا يعني المنخرطين تاعنا والشعب الجزائري ككل، والحمد لله. وان شاء الله يعني تصيبوا منا غير الخير ان شاء الله. بارك الله فيك monsieur Moussaoui. Voilà, on passe le troisième point, l'idée. تفضل شكون؟ اذا سمحت لي برك. تفضل. Je pense juste هكذا برك باش يكون هذا اللقاء بالك تاعنا هكذا فيه فايده، si les comptes تاعي sont bons، رانا trois associations و trois associations de médecins و trois continents، donc رانا ما شاء الله و 12 واحد ولا 11 واحد، donc ما شاء الله. برك pour être un petit peu شوية ال rencontre تاعنا الاول هذا نبروفيتيو منه يكون شوية fructueux. On a pensé حنا واحد كيما نقولوا rencontre تاعنا هذا الاول تعارف اكيد، بصح هكذا راني بروفيتي نديروا بالك un pas vers l'avant. كاين une idée هكذا اللي حنا déjà حكينا فيها. On a pensé de faire une petite initiative هكذا باش نراسومبليو شوية les médecins ونراسومبليو شوية les associations. حنا comme association bien sûr، بصح انتم راكم médecins، donc on profite. حنا حكينا في واحد الفكرة هكذا، je pense خلي خويا معاذ va l'expliquer mieux، pour faire juste une petite plateforme ولا pour rassembler ولا les partages ou le vécu ou l'expérience تاعكم نتوما اللي راح ينفعونا. Donc qu'est-ce qu'on pourrait faire ou qu'est-ce qu'ils ont besoin vraiment les malades تاعنا في الجزائر. Donc مانيش عارف انا هذه بارك الله فيك. شوية pour aller en avant، parce que خويا je pense امين راه خرج من الغرقه، خونا قارا قال لك ça y est راح نزوجو، je pense ما نزيدش نهضروا على امين. بارك الله فيك خويا طارق، ربي يجازيك ان شاء الله. قلت لك هذا c'était le troisième point اللي كنا راح نحكيو عليه، c'est l'idée. شفنا مع l'association تاعنا صحة البلاد، مع دكتور اسطنبولي، مع مسيو موساوي et tout, c'est d'essayer de faire des centres de tri, d'orientation. كيما على بالكم كاع باللي مساكن في البلاد المشكلة c'est l'information, elle est très rare، والناس راهي vraiment تديبلاسا des centaines de kilomètres avec les difficultés, avec le manque de moyens et tout من هنايا، juste pour avoir l'information تاع l'orientation. قال voilà، لازم تروح دكتور فلان ولا تروح دكتور فلان. C'est là où الناس perd beaucoup d'argent et elle perd beaucoup de temps et tout. C'est d'essayer de faire une base de données de chaque spécialité et de faire des centres، كما هضرنا مع الدكتور اسطنبولي، مع مسيو موساوي et tout, voilà, de mettre un centre في الغرب، un centre في الوسط، un centre في الشرق و un centre في الصحراء ان شاء الله. Voilà, c'est un peu l'idée. نخلي دكتور اسطنبولي يزيد يعطينا plus de détails par rapport à ce projet ان شاء الله باذن الله، le projet futur اللي رانا ان شاء الله كاع ملمومين عليه ان شاء الله. On essaye d'être، كما قال لك، de faire هاد l'action كاع ensemble ان شاء الله، و pourquoi pas d'essayer de faire appel à d'autres associations اللي يقدروا يجيبوا le plus ان شاء الله لهذا le grand projet. C'est un projet très ambitieux. تفضل دكتور اسطنبولي. L'idée, c'est de créer des centres de tri. كما يقولوا، كاين واحد مثلا في مدية، on va probablement créer un autre في عين مليلة et étudier les cas cas par cas، فهمتني؟ Donc c'est bien qu'on se réunit اليوم، تتعرفوا، بالك on va échanger nos emails عند تاعكم pour passer à l'étape suivante. Par exemple, si vraiment on juge que le problème n'est pas réglé en Algérie, on l'envoie au groupe qui vont trouver une solution قريب من la frontière تاع الجزائر par exemple، وبعد نروحوا un peu plus loin. و la formation aussi, elle est très importante. Les associations, ils vont faire des petits contrats avec des hôpitaux où ils vont essayer de créer une commission. Par exemple, chaque hôpital يكون عنده واحد وين يقدروا يتصلوا له، يقولوا له est-ce que هاد الحالة est-ce que ça se fait chez vous ولا ça se fait pas. هكذا يكون عندنا plus de data، فاهم؟ يكون عندنا plus d'informations et pour le futur, ça va nous aider à mieux s'organiser parce qu'il n'y a personne qui le fait في الجزائر. Les associations aussi, il y a d'autres associations sérieuses qui veulent se joindre à nous. ونبداو نديرو par exemple, si c'est possible, un meeting une fois par mois ونشوفوا، نرحبوا ب les nouveaux venus ونرحبوا كما يقولوا، on va tracer une charte à la longue, qu'est-ce qu'on peut faire, comment on peut aider l'Algérie et qui sont les bénéficiaires وكيفاش on doit le faire, parce que on doit pousser كما قال la barre، parce que الامكانيات تاعنا امكانيات ماشي زعما بسيطه. On a الحمد لله on a plus de 7 millions d'Algériens اللي يعيشوا في الخارج et je pense aussi il y a des Algériens داخل البلاد اللي قادرين يديفلوبيو n'importe quel projet. لازم تعرفوا روحكم باللي vous êtes من تقدروا تقولوا روحكم باللي vous êtes une force. Quand on est ensemble، كاع les barrières يتحلوا باذن الله. بارك الله فيك، بارك الله فيك دكتور اسطنبولي. تفضل دكتور سيد. Si je peux me permettre, juste dans la suite de ce que vient de dire monsieur le professeur Stambouli, je pense que parallèlement à la création de ces centres, on pourrait aussi faire un listing peut-être des associations de médecins et d'autres associations culturelles ou sportives, ou toutes les associations en tout cas qui ont été créées par la communauté algérienne. En premier lieu, je pense que les associations de médecins, par rapport à des cas comme ça qui nécessiteraient par exemple des soins à l'étranger, c'est bien. Parce que je vois là par exemple le cas de Amine, il nous a montré, enfin moi je viens de découvrir déjà deux associations que je ne connaissais pas du tout sur Lyon. Il y a avec Dr Mekki, il y a l'association dont vient nous parler le confrère monsieur Dr Bardadi. Bardad, ouais. Je pense que ce serait bien si on peut faire un listing des associations. Comme ça, l'information circule. Chacun peut apporter sa pierre à l'édifice. Enfin, bien sûr. Bien sûr, بارك الله فيك, docteur Sayed. Je ne sais pas si quelqu'un peut intervenir ثاني pour nous donner d'autres idées par rapport à le sujet. Docteur Muslim, peut-être. خونا قارة il veut dire quelque chose. Oui, تفضل خونا، اسمح لي ما شفتك شويه، تفضل. خويا غورطه، حبيت نقول de toute façon دوك رانا حنا في ال groupe هذا كامل هنايا، حبيت نقول ça fait pas dire دوكا وليدنا امين القضية تاعو بربي شراي فاريه ويجي ويقعد ولا يروح هذيك، mais انا de toute façon هنايا la région تاع la Bavière في البايرن، n'importe quelle حاجه، n'importe كذا، يعيطوا لي de toute façon groupe، عندك ليمان، عندك ان شاء الله. محمد، خويا محمد الجاري هاو هنايا فرانكفورت، اسمها على بالو اي حاجة راني هنايا. قلت لك كاينه communauté ان شاء الله لاباس بها انا في نورنبرغ، و même باش نزيد نقول لك من الجزائر عيطوا لي، عندي ناس. ما شاء الله، ما شاء الله. قالوا لي خويا مصطفى الى كذا كاش نسحق نروحوا لعند المديه. البارح عيطوا لي زيد عندي واحد يخدم في ال service après-vente تاعنا هنايا من دالي ابراهيم، الشركة تاعنا هنا نخدم dans une société japonaise، عيط لي قال لي خدمنا راني هنا الى في الجزائر الى تما. بارك الله فيك. هذه تروح هذه تبقى غطيه، مسات واحد اخرين، مرحبا بكم في كل وقت، راني هنايا. ربي يجازيك مصطفى خويا، بارك الله. 3 سنين retraite ندير جمعية تاع الصح. ربي يسهل ان شاء الله اخويا، راح تدينا ال métier صاير، راح تدينا ال métier، ربي يجازيك ان شاء الله مصطفى، بارك الله فيك. خويا الجاري ثاني، ماذا بينا ثاني، تفضل مسيو الجاري. لا، كاين في mois de mars درنا une action مع l'association APFA او تاع رضا بغداد تاع كوفيد، وشاركت فيه كامل الجالية الجزائرية تحت ظل l'association l'APFA، هما اللي l'ont initiée ودخلوا فيها عده جمعيات. كانت une bonne expérience، c'était خدمنا pour le Covid، كان mars، avril، mai، juin، c'est شاركنا كامل الجزائريين، عده جمعيات، بلجيكا، من فرنسا، من كندا، من قطر، من الامارات. ما شاء الله. عده جمعيات تشاركوا مع بعض وداروا une action ensemble. عند هذه التجربة كانت مليحه، وكان واحد الاخ من قطر informaticien دار un logiciel، une application في ال portable، les associations il s'inscrit ويقول واش يقدر يقدم، و les associations ثاني كيماركيو روحهم واش راهم يطلبوا. ما شاء الله. العرض والطلب ويريغروبيو. سما l'application واجدة واجده، سما دوك برك يحطها برك في en ligne. en ligne ليدين الناس ان شاء الله. هذه كيما كنتوا تقولوا على les centres، on peut informatiser هذا القضية بهذا ال logiciel، et en même temps la base de données كي تكون هكذا في ال logiciel، on peut exploiter هذه la base de données، تكون عندنا كاع ومن بعد les associations نعرفوهم واش يحتاجوا، واش يقدروا يعطيو، وتفضلوا. بارك الله فيك خونا الجاري، ربي يجازيك ان شاء الله. فكرة رائعة هذه، pourquoi pas هكذا تكون عندنا une base de données entre كيما قلت les associations et puis ceux qui demandent ثانية le service ان شاء الله، ربي يجازيك. دكتور مسلم، عندي juste une petite دكتور. Donc هي في الحقيقة c'est vrai، donc الجمعية تاعنا عندها شويه، عندها تجربه، وانا نظن ان شاء الله المرة الجاية ان شاء الله الرئيس تاع الجمعية الاخ والدكتور حسام كوليب، je pense la prochaine fois كتكون كاينه la réunion ان شاء الله ان شاء الله نستدعوه باش يعطينا توضيحات اكثر في هذا المجال. المجال، بارك الله فيك دكتور بغداد، ربي يجازيك ان شاء الله. تفضل مسيو بوحاره، تفضل. السلام عليكم. واش قال الدكتور اسطنبولي والله ما شاء الله، احنا نتمناو في المستقبل تكون تنسيق مع الجمعيات اللي تكون كاع في العالم، في الانجليز، في الطاليان، في فرنسا، لازم كاع نديروا ان شاء الله واحد يكون يتطوع ان شاء الله، واحد يتطوع يدير بهم اتصالات ويطرح عليهم المشروع تاع الاخ اسطنبولي، ان شاء الله يلقاو، ان شاء الله ينضموا لينا. ونديروا مخطط ونديروا ان شاء الله نخدموا هذا المشروع في رحبه، وان شاء الله حتى les informaticiens ينضموا لينا، كاع اللي عنده واش يقدم يقدر ينضم، وان شاء الله على ربي ان شاء الله تكون نتيجة باذن الله. بارك الله فيك. ان شاء الله يكون تنسيق. انا ربي يجازيك. تفضل secrétaire général تاع صحة البلاد، informaticien في sécurité informatique. Je participe par une question. C'est surtout comment, enfin, même si on constitue un annuaire, comment ne pas être noyé dans la masse. Et puis, si on constitue aussi un annuaire pour les médecins, pour les spécialités, etc., كيفاش est-ce que ça doit être élitiste؟ Ça veut dire que c'est vraiment des associations qui sont réellement actives sur le terrain, qui... À la fin, on va se retrouver avec un annuaire avec 25 000 associations et les demandes qui vont affluer de partout. C'est qui va le diriger, c'est qui va prendre les points. À un certain moment, ça va devenir... Enfin, je pense que c'est... عندنا الدكتور اسطنبولي، عندنا تانيك الاخ مساوي، هادو qui هما اللي عندهم الخبرة في le domaine associatif. Comment ne pas être noyé dans toute cette masse-là؟ تفضل دكتور. Merci de la question, Mouad, parce que c'est une question très. قلت لك le but aujourd'hui, c'est de faire connaître. ما نعرفوش الجماعة في l'Allemagne. C'était juste باش نتعرفوا. تعرفوا، voilà. Et c'est une réflexion, c'est une question que tout le monde peut penser à ça. Comment on va diriger tout ça؟ L'idée principale تاعي, c'est de travailler avec l'association, par exemple, في الجزائر, parce que هما اللي ils sont concernés par les problèmes. Donc, il y a deux, par exemple, associations que je connais très bien où يخدموا d'une façon très sérieuse. Il y a l'association Shifa, اللي على رأسها دكتور خليل، و l'association تاع المليلة que إن شاء الله un jour on va les inviter. Les inviter إن شاء الله. يعني c'est des professionnels, تحس بلي ils veulent faire quelque chose. Alors j'ai vu sur le terrain, j'ai voyagé, رحت شفتهم sur le terrain. Donc pour n'importe quel cas ولا حاجة, il doit passer par ces deux associations. OK، ومن بعد on va voir comment on peut élaborer. كما قال الأخ، on va faire un annuaire تاع les associations aussi. Peut-être Slimani, il est très fort في هذا ال domaine هذايا، il va essayer de regrouper les gens، نديروا un listing، نديروا بإذن الله إن شاء الله. فهمت؟ هذا c'est juste un début. C'est-à-dire le patient Amin, c'est juste un début. Je sais que كاع عندكم des idées comment on peut développer ça. Je suis sûr que تحكم n'importe qui تقول له كيفاش نديرو، يقول لك voilà la solution. اليوم par exemple, un exemple, كنت à 4 heures du matin مع la fondation مع l'association. Bon, انا كنت نهضر بصح ça a été enregistré، ما كنتش عارف بلي كانوا يسجلوا. J'ai dit des choses, j'ai dit des vérités اللي qui peuvent peut-être blesser، فهمتني؟ علاش par exemple un malade, par exemple في dans un hôpital CHU، عيط لي قال لي عز الدين، قالوا لي on peut pas le faire maintenant, on va attendre l'opération dans 9 mois. قلت له علاش 9 mois؟ هضر مع الدكتور في ميديا، الدكتور تاع ميديا elle a reçu l'appel وقالت له immédiatement on va faire la chirurgie, parce que ما نستناوش des gens هذا اللي عندهم spina bifida، ما يستناوش 9 mois, 8 mois. Normalement, c'est à la naissance qu'on opère. Alors شوف هذاك la contradiction, le CHU qui ne peut pas faire un truc pareil، فهمت، يبعثها l'EPH اللي رايحين يديروه le prendre en charge. Alors c'est pas normal, il y a quelque chose qui cloche. Donc c'est des choses qu'on peut régler au niveau de l'association تاع الجزائر. Plus tard, on va voir comment on peut s'organiser à l'échelle nationale. Planétaire. فهمتني كيفاش؟ Parce que il y a des Algériens في Japon, il y a des Algériens. بالك un jour on va faire une grande conférence في Paris ولا une grande conférence dans un des pays où كاع les gens actifs vont être présents ونوريو باللي yes، كما قال، we can do it. I mean, yes, we can. عندي مداخله اذا نقدر. تفضل تفضل دكتور مسلم، تفضل. دكتور اسطنبولي، بارك الله فيك، يعني عجبني الحوار تاعك انت لانه راك قاعد تعطي حلول. وتتوجه للحلول الواقعيه، يعني réalistique، ما نتكلموش بزاف في النظري. انا سمحوا لي، الفرنسي تاعي شوية ضعيف، ما فهمتش واش قال معاذ بزاف. انا اللي فهمته يعني قال 25,000 جمعية تولي عندنا، يعني ونقعدوا احنا في التشكيل النظري وما ندخلوش للميدان العملي. انا اذا هذا اللي فهمته من كلامه باختصار. الاشكالية اللي عندنا احنا كاطباء هي وشنو هي؟ عندنا des fois كاع الناس، عندنا عائلاتنا، اقاربنا، جيراننا، يتصلوا بك انت كدكتور يقول لك شوف لي هذه الحاله، est-ce que نقدروا نعالجوها عندكم؟ انا واحد خرجت من الجزائر من 2001 وقريت كاع قريت هنا في المانيا، يعني صار عندي حقبة زمنية كبيرة فيها فجوة تاع الطب في الجزائر، وين راهو واصل وين مشى. فكاين حاجات ما نعرفش، نقول مش ممكن يعني تكون هذه الحالات العلاجية مش موجودة في الجزائر. فانت عجبني الاقتراح تاعك، يكون عندنا مثال centre في المديه، مثال يكون عندنا centre واحد اخر مثال في whatever، في تندوف، ادرار ولا بسكره اللي هو تاع الجنوب، centre في عنابه. اي حاله يكونتاكتيونا عليها او يكونتاكتيو خويا محمد الجياري او يكونتاكتيوك انت وكذا، نقولوا روح اعرضها على هذا ال centre تاعنا، هما يدرسوا الحاله، فيها اطباء كفء يشوفوا، يقولوا لا لا، يقولوا هذه الحالة ما تحتاجش تروح قاعد تسقسي عليها في فرنسا ولا في الالمان ولا في امريكا، هذه راهي عندنا والعلاج تاعها موجود في هذا ال centre الفلاني ولا الفلاني، وروح عندهم. هذه هي الفكره. لكن كي تكون الحالة لا صح، هذه حاله نادرة كما spina bifida انا نعرفها وغيرها من الحالات، قال هذه حاله اللي نعرضوها احنا، نديروا لها يعني كما احنا discussion، نديروا لها interview، نعرضوها presentation، نعرضوها مع بعضنا، تشخيص يكون كل 4 اسابيع مثلا، عندنا لقاء دوري كل 4 اسابيع ولا كل اسبوعين نتلاقى، وقال عندنا الحالات الان اللي موجودة اللي حابين نعرضوهم مثال 10 ولا 7 في تخصص ال néphrologie وال cardiologie وال neurochirurgie، فيكون الاطباء يدخلوا المسؤولين. طبعا هذا الان تجي ال logistique تاع الناس اللي ما همش اطباء، هذوم التقنيين، هذوم اللي يكون عندهم ال app ويديرون coordination، يكون عندهم هما la liste، عارفين. قال مثلا في ال cardiologie كاين الدكتور شعشوع، مسلم شعشوع، cardiologue، نجيبه هو يدخل معنا في هذه الحاله، لانه كاين حالتين نعرضهم عليه. ساعتها كي يعرضهم علي انا نقدر نتناقش مع الاطباء اللي موجودين في الجزائر، قال عندهم écho، ما عندهمش، عندهم cardio MR ولا ما عندهمش، درنا لهم transthoracal echocardiographie، وهذا الاشياء يعني التشخيصات اللي نحتاجها منهم في الجزائر باش نقدر ندير انا ال case report، ندير له عندي هنا في المانيا ونعرضهم على اكبر مستشفى في هايدلبرغ ولا في شاريتي برلين. ما كانش مشكل ساعتها، لانه كي نولوا احنا نديروا presentation رانا عارفين واش رانا نعرضوا، والحالات يعني التشخيص اللي نقدروا نديروا ال maximum اللي نقدروا نديروه في الجزائر نديروه في الجزائر. علاش؟ باش نوفروا علينا التكاليف تاع ونخفوا علينا، سواء يعني المريض هو اللي يدفعهم او l'association تاعنا احنا، المنظمة تاعنا هي اللي تدفعها. احنا ندفعوا فقط كما نقولوا بالالمانيه so wenig wie möglich، so viel wie nötig، يعني ندفعوا اقل حاجة والضروريه فقط، يعني باش نعالجوا اكبر عدد ممكن من المرضى. وبالخصوص حل المشكلة تاع الصحة في البلاد، هذا هو je pense الهدف. ان شاء الله هذه هي l'idée en fait، de créer واش يسموه quatre centres، واحد في الشرق، واحد في الغرب، واحد في ال centre، واحد في الصحراء. والحمد لله دركا déjà ال centre ما شاء الله عندنا مع استاذ مساوي الاخر la possibilité de faire des consultations sur place vu qu'il est agréé par la ministère de la santé. خاوتنا ثاني كما قال الدكتور اسطنبولي في عين مليله راهم مستعدين و ils sont prêts et tout. ان شاء الله غير بقات لهم quelques démarches administratives باش ثاني يجيبوا l'agrément niveau du ministère de la santé، باش ان شاء الله يمكن هما ثاني يديروا تشخيص sur place، des consultations. حنا l'idée ثانية تاع les associations، ان شاء الله on va essayer de s'unir pour équiper هذوما les centres ان شاء الله pour tout ce qui est les écrans، les caméras. On essaye d'investir ان شاء الله، demander des aides et tout. هذه نكونوا حنا ثاني l'idée تاعنا c'est d'équiper هاد les centres et tout pour faciliter le contact ou la communication entre les médecins qui sont à l'étranger et puis les médecins locaux sur place et tout، باش يكون à chaque fois حالة تشخيص et tout. وكما قال دكتور اسطنبولي والدكتور مسلم، si ça nécessite. كما قال لك une orientation sur place et tout pour كما قال لك essayer d'aider جماعه les docteurs et tout اللي راهم ثما. قال voilà هذا ça nécessite une intervention par exemple l'hôpital مصطفى باشا ولا في l'hôpital زميرلي ولا في بليده ولا selon la spécialité اللي يكون ال malade مريض بها. و les cas graves, les vraiment graves, راح on va faire intervenir des spécialistes من l'étranger اللي يقدروا في كما قال الدكتور اسطنبولي اللي يقدروا faire déplacer une équipe ثما regrouper مش عارف انا 10 cas ولا 15 cas ولا 20 cas ولا وين يقدروا يجيو pour une semaine, 4 jours, 5 jours, le temps de faire des interventions ان شاء الله. Voilà, c'est un peu l'idée هذه اللي رانا اليوم مجتمعين عليها ان شاء الله pour essayer de trouver des solutions. انا نشوف دكتور اسطنبولي حاب ي intervenir، تفضل دكتور. يعطيك الصحة دكتور مسلم parce que on est dans la même vision كما يقول. Juste pour vous citer l'expérience تاع la mission qui a été faite en 2016 تاع spina bifida. كنت تتذكروا يا اخي هذاك الوقت كانوا des malades يروحوا بالبوس يروحوا لتونس. تونس. تونس. Former des gens à Tunis ولاو يروحوا لهم constamment حتى هذوك la clinique هذاك le professeur اللي كان parmi l'équipe تاعنا tellement il a fait beaucoup de business avec les Algériens ولاو كتخلي les Algériens يروحوا له بال bus. Il avait deux patients في الشهر ولا un patient في الشهر ولا يكون عنده trois patients في la semaine. ومن بعد quand on a intervenu في ميديا avec des professeurs à différentes universités, il y a eu des neurochirurgiens qui étaient vraiment très compétents في الجزائر ولكن ils ont appris des techniques vraiment très fins. حتى دروك في مدية par exemple داروا اكثر من 300 à 500, je crois, patients على حساب ال neurochirurgiens تاع الجزائر كاع on les a كما قال programmés et maintenant y a pas de problème تاع spina bifida. الناس ما راهيش تروح لتونس كما كانت زمان كانوا يروحوا وهذوك les vidéos اللي كانوا يتجوزوا في les chaînes تاع YouTube et cetera pour l'aide. دوكا خلاص le problème, il a été réglé et normalement, ça devrait être réglé localement. C'est pas واحد من برا ils essayent de régler هاد les situations. حنا on donne un peu à la médecine algérienne les tools, les instruments pour qu'elle évolue de l'avant. On peut faire beaucoup de choses. درنا les insuffisances, les malformations urinaires avec une équipe de Cincinnati. اللي درنا une semaine, on a fait une trentaine de chirurgies urologiques, des malformations, les J'ai eu la chance de connaître un des Algériens اللي لازم نهضر عليه. Il est peut-être pas connu à votre niveau, et mondialement, أنا j'estime qui est parmi les meilleurs docteurs au monde. Je peux donner son nom, c'est le docteur Schwitter Hicham, qui fait les chirurgies تاع les ambiguïtés sexuelles. إنسان كي يزاد par exemple, ما يعرفوش إلا mâle ولا femelle. Imagine, احنا في الامريكان يديروهم, mais quand je l'ai rencontré في الجزائر انا صراحه استعجبت. C'est quelqu'un qui a fait plus de 500 chirurgies. نجيبو هنا الامريكان بالك il va les dépasser هاد ال chirurgien هذا. و les ambiguïtés sexuelles, ils sont vraiment très difficiles à réparer parce que c'est tout l'appareil génital qui va être destiné à être mâle ou à être femelle. Imaginez un enfant يزاد avec une ambiguïté sexuelle, ما تعرفش إلا تقول ولد ولا طفلة. هذا il est unique en Algérie. C'est-à-dire كي تمشي الجزائر تشوف des gens, la compétence تاع certains chirurgiens, etc. فهمتني؟ Donc la chance تاعي قابلته. On sait qu'en Algérie يديروا les ambiguïtés sexuelles. اي cas يجيك في بالك تفكر في دكتور شويتر qui est à Constantine, qui est un chef de service et qui voyage state to state. هذه وحده. La deuxième, c'est quoi? C'est, j'allais dire que حاجه quand on كي تدخل الجزائر c'était pour هذوك les Algériens هما اللي يديروا les opérations, هما اللي يديروا les cas les plus délicats. Je sais que la je sais docteur Reda راحوا خطره avec un groupe de motoristes واسمه الدكتور هذاك neurochirurgien راحوا تلمسان. Ils ont fait quelques chirurgies. Exactement, voilà, c'est Ils ont ça. fait quelques chirurgies. بصح le problème, il reste toujours actuellement, مازال dans certaines villes, les malades هادو شغل يخافوا منهم alors qu'à Médéa, حاجه sont des champions. والله العظيم c'est des champions. Les neurochirurgiens نتحيهم بالبزاف parce que انا je m'attendais pas à ce résultat. Donc on peut le faire en cardiologie, on peut le faire في بوسماعين par exemple, à ramener des spécialistes pour faire les maladies congénitales. كاينين بزاف les exstrophies vésicales, كاين des maladies شفتهم انا دخت بالك. C'est dommage, c'est dommage اللي on peut pas هكذاك aider spontanément. لازم ندخلوا dans des circuits bureaucratiques, etc. Mais il y a des choses qu'on peut faire. بالك هذه ça sera la naissance de nouvel mouvement associatif où le but, c'est de travailler ensemble et ne pas travailler كل واحد Exactement. واش يحب يدير parce que le but, c'est الخير. Toujours, il faut le mettre dans la tête parce que ce qu'on fait maintenant, هذا هو اللي راح نسيبوه غدوه كي تروحوا للقبور par exemple. هذا هو اللي تسيبوه. ما تدي معك لا دار، ما تدي معك لا فيلا، ما تدي معك لا اي دراهمك تخليهم في la banque، ما تصرفهمش. Qu'est-ce que الخير هذا هو. عليها قلت لك الخير les gens, ils font وينساوه et c'est ça qu'ils vont retrouver à la fin. Donc هذا لازم تستمروا، لازم حتى الدوله تقدر تستمروا par exemple في المجال comment essayer d'aider les médecins dans les rémunérations. لازم نصيبوا une solution. سمحوا لي يا جماعه، des médecins في الجزائر payés à 7 millions، كيفاش تحب هذا يعطي لك كيما قال في قلبه يعاونك ولا حاجه؟ مسكين il arrive même pas à prendre le bus ولا حاجه. Ça, c'est un peu négatif. لازم حنا كيفاش نقدروا نعاونوا les institutions هادو, comment essayer de développer des fonds. هادو كاع les idées, on peut penser maintenant كيفاش نعاونوا. حنا ثاني حبينا نعاونوا les médecins، حبينا نعاونوا هذه، comment on va faire? هذا ما جماعه غير اللي شاعل الميكرو برك يكوبي الميكرو. تفضل مصطفى، تفضل خويا. خويا غورد، اسمح لي، حبيت نجاوب على واحد السؤال. حبيت نمد سؤال للدكتور مسلم حاجه واش قال و la réponse نسحقها من عند بروفيسور اسطنبولي هكذا. تفضل خويا. انا ماشي بروفيسور مصطفى. نعم. Juste معليش. عندي juste ان شاء الله، ان شاء الله نمثل لك ان شاء الله. Bon، على خاطر الدكتور مسلم دوكا قال لك باللي احنا نقدروا باش نعاونوا في l'Algérie يداووهم ويعملوا هكذا هكذا. تفضل. Bon، انا نعطيك un petit exemple. عندها دوكا 4 سنين، عندي اختي في الجزائر داوت 3 سنين ونص ولا 4 سنين، ماشي عند سبيطارات ولا privé، هذا ب2 ملايين، هذا ب3، هذا ب4، هذا ب2. هاي بعتك على بالك يعني 3 سنين ونص والطفله راهي غير تحبط تحبط. والله. حبط الطفل تما. وليدي كان تما في الجزائر، قال لي بابا، قال لي لازم عمتي نطلعوها، قال لي ماشي مليحه، قال لي غير تنقص قدامنا. قلت له bon، جيب dossier تاعها تاع الطبه تما كاع ورواح. جا لهنايا، pourtant المراه تاعي infirmière قرات قدامنا. قالت لي قالت لي quelque chose ça va pas معاها. داتهم بروفيسور عندهم لاوف هنا عندنا قرا، قال لها جيبها جيبها هدي. قلت له وين نجيبها؟ راهي في الجزائر ومنا. قال لها زبي جابها لها، جابتها لهنايا مشيت. قلت له فيزا وهذيك. المهم 20 jours كانت عندي تم درت لها l'invitation هذيك billet شريت لها، جات لهنا، طلع داتها معاها المراه تاعي السبيطار. شافها البروفيسور، صاب عندها poumon ميتا والاخرى 30%. سبحان الله، سبحان الله. Mais d'accord، بارك الله فيك خويا مصطفى. Voilà، باش من علاش هكذايا؟ علاش؟ صح صح. نقدر ندخل مداخله؟ انا حبيت نقول لكم، نعطيكم مثال على كما قلت انت التجهيزات، نبداو نجهزوا les centres هذم. انا حاب نعطيكم برك باش نعطيكم نافذه من الامل باللي هذا الكلام اللي انا نهضروه ماشي احلام بعيده وانما قريبه. صح. كي دخل الكوفيد هنا في المانيا، انا راني في ولايه بادن فورتمبرغ اللي هو الولايه الغربيه اللي عاصمتها شتوتغارت، الجنوب الغربي. هاو يعرفها اخويا قاره. حددوا مراكز وداروا فيهم task force تاع الكوفيد، فحطوني انا Oberarzt، يعني انا رئيس قسم تاع العنايه المركزه وال cardiologie. حطوني في ال département تاع ال task force تاع الكوفيد يعني في منطقتنا. فبداو يعني بديت نشوف الحالات، طبعا انا نتبع في الجزائر ايضا، بديت نشوف الحالات. فانا تواصلت مع ناس معينين، قلت لهم شوفونا كيفاش نقدروا نتكلموا مع الاطباء اللي في الجزائر باش نقدروا نساعدوهم. فالله يجزيهم خير، يعني كانوا كاينين الناس اللي واصلين بداو يلموا، فقدرنا نلموا اطباء مثل تاع مركز الصحي في قالمه، كان رئيس الولائي تاع قالمه هو اللي لمهم، كانوا موجودين ودرنا بالكاميرا Zoom. كنا مجموعة من الاطباء من النقابة تاعنا حنايا متخصصين في ال pulmologie، انا متخصص في العناية المركزة، كانوا كاينين اللي متخصصين في l'anesthésie، وتكلمنا معاهم وكانوا يعني كانت عندهم اسئلة واستفهامات وجاوبناهم عليها، كيفاش كيتخدر المريض، كيفاش كيتنفسوا صناعيا، الحالات تاع ال ARDS، ال acute respiratory distress syndrome، كاع كيفاش حتى البروتوكول العلاجي اللي كان موجود اللي تغير 25 ألف مرة، يعني حتى في الألمان، في أمريكا، في فرنسا كان يتغير كل سمانة، يتغير البروتوكول باش ما يقعدوش هما دايرين بروتوكول واحد ويعالجوا به كاع الناس. ففدناهم، بدات في قالمه ومن بعد ثم سمعوا الناس اللي في سطيف، اتصل الوالي تاع سطيف قال له كيفاش تواصلت معاهم، الاسبوع اللي موراه درنا معاهم، ومن بعد سمع الوالي تاع الواد تواصل معنا فدناهم، ومن بعد جات ورقله. فالحمد لله يعني كنا قدرنا نفيدوا وحنا كل واحد في بلاصتو. كان يوم الحد، قلت لهم احنا دائما نديروا لنا يوم الحد لانه احنا اطباء يكون عندنا اذا عندنا نهار فارغ هو نهار الحد. صح. ما عنديش الاداء. فقدرنا نفيدو. ولا غير كنت نرقد فرحان، انا نقول راني فدت البلاد تاعي malgré راني هنا، راني حاولت نفيد الاطباء. وحتى كان واحد الدكتورة قالت لي يا دكتور مسلم، قالت لي راك ريحتنا، قالت لي parce que ال Druck يعني الضغط اللي كان علينا حنايا وحاسبين باللي اوروبا راهم هما الوحيدين اللي قاعدين ينقذوا الناس وحنا قاعدين الناس غير يموتوا عنا. قال لك بدينا نشوفوا باللي الحالات حتى عندكم انتم رغم العتاد ورغم التكنولوجي والتقدم في الطب malgré الناس يموتوا عندكم. لان انا كانت سقساتني انا، قالت لي في العناية المركزة تاعك الانعاش، la station تاعك تاع الانعاش ال bloc، قالت لي شحال واحد راهو ال survive يعني يعيشوا، قلت لها 40%. فتشوكات قالت لي واو، قلت لها يا، قلت لها 40% اللي راهم قاعدين يعيشوا عندنا تاع الكوفيد. قلت لها راك تشوفي الاعداد في امريكا، في ايطاليا، في اسبانيا كيفاش قاعدين يموتوا الاعداد. ف même هما ارتاحوا لانه ولا شغل global ال problème، يعني ولا عالمي، ماشي غير عليهم هما برك يحسوا رواحهم باللي ما همش متطورين في الطب ولا كذا. والتبادل المعلومات يفيد بزاف، فهذا هو يعني حاجة بسيطة. بارك الله فيك دكتور مسلم، هذا هو الهدف تاعنا. le but c'est de faire bouger les lignes، فهمني، نقدروا ان شاء الله نسيي ونحركوا الخطوط هذه ان شاء الله ونوحدوا les actions هذه كما قال لك، ماشي كل واحد يخدم في بلاصتو et tout. ان شاء الله كاع نوحدوا les actions entre les associations، entre les associations de médecins، ان شاء الله تكون تبادل الخبرات، وثاني نسيو ان شاء الله نعاونوا خاوتنا في البلاد et tout. c'est le but ان شاء الله. voilà، ما نشدوكمش ان شاء الله. بارك الله فيكم كاع الحضور، دكتور اسطنبولي، خونا قارة، دكتور بغداد، دكتور سياد، خونا طارق، خونا معاد، رئيس جمعية شفاء مسيو موساوي، محمد الجياري، دكتور مسلم، بارك الله فيكم. voilà، اني حاب ندير ثاني واش يسموه باش ما تروحش هاد la réunion هكذاك pour rien. Voilà, on va fixer un objectif, إن شاء الله, pour les prochaines actions. Qu'est-ce que vous proposez, إن شاء الله, une autre réunion, إن شاء الله, pour essayer de concrétiser un peu les choses, de passer à l'action, إن شاء الله, pour faire 1, 2, 3, 4 actions pour la prochaine fois, إن شاء الله. Docteur Stambouli, qu'est-ce que vous nous proposez؟ Pour l'instant, كيما يقولوا, on va donner du temps à la réflexion. On va essayer de rediscuter ça dans 4 semaines, par exemple. Un mois, ouais. Les gens يهضروا مع d'autres associations qui اللي يعرفوهم باللي sont sérieux، فهمتني؟ و dans 4 semaines, on va essayer peut-être d'avoir plus de personnes qui vont nous Intervenir, إن شاء الله. Et والخدمة قلت لك الاساسية ça se fait en Algérie, ça se fait entre par exemple عين مليله و شفاء مديه. ونتمنى كما يقول الشفاء تاني يعرفوا des associations qui sont dans le sens médical هكذايا، qui peuvent حتى هما se joindre à eux ونخدموا في par exemple في un sujet au lieu que les sujets يكونوا كاع بزاف، ouais, exactement. لازم تكون كما يقولوا نظام في هذه وهذه، نوريو notre organisation باللي on peut faire beaucoup de choses. هذا ما كان سما c'est toujours l'Algérie، c'est toujours les associations اللي موجودين في الجزائر. حنا on est que des gens qui peuvent. Porter de l'aide ولا نوروهم نقولوا لهم qu'est-ce que ça peut se faire. Par exemple, كيما قلت نحكم ال cas تاع امين, on pouvait le ramener هنا aux États-Unis, بصح il va coûter très cher. صبنا في الالمان, des fois نصيبو في فرنسا, des fois نصيبو في تونس, des fois نصيبو في تركيا. تركيا. Il y a des choses اللي نقدروا نديروهم ensemble ونكونوا كامل OK وخلاص, ما كان حتى problème في هذه, راك فاهمني؟ D'accord. هذا ايش عندي. D'accord, بارك الله فيك دكتور اسطنبولي, بارك الله فيكم كاع الاخوه ان شاء الله. Est-ce que le samedi 30 vous convient؟ Est-ce que déjà pour la réunion un samedi soir تقدر تساعد جماعه كاع ان شاء الله؟ ممتاز, من ناحيتي انا ان شاء الله ممتاز, الواحد يقدر يرتب روحه ويدير وقت ان شاء الله ويفرغ روحه ان شاء الله. ان شاء الله, ان شاء الله. Alors on va fixer la prochaine réunion باذن الله pour le samedi 30 juin ان شاء الله, 30 janvier باذن الله ان شاء الله, à la même heure ان شاء الله. D'accord, ممتاز بالنسبه لي. Monsieur Yorta. تفضل دكتور موسى, monsieur موسى, تفضل. Juste des propositions برك. تفضل. كنا درنا un projet de formation pour les cadres de mouvement associatif en 2016, 2016 jusqu'à 2018, 3 ans. Bon, les gens هذوما تاع les associations, ils ont créé un logiciel باش يديروا فيه bon, les nécessiteux في ال logiciel هذايا, ويكون كاين accès entre les différentes associations. Bon, حنايا de telle manière راح نديروا ان شاء الله, راني نفكر فقط, هذه c'est une proposition. يعني proposition برك. Bon, نديروا un logiciel اللي qui sera يعني يكون كاين l'accès, يكونوا فيه مسجلين فيه les données تاع les malades اللي راهم proposés, par exemple عندهم, حنا نقولوا باللي يعني ما عندهمش les soins en Algérie يقولوا, ولكن حنا نديروهم في ال logiciel هذايا ويكون l'accès عند les associations اللي يكونوا inscrits في ال réseau هذا نتاعنا. On va créer un réseau entre les associations هذوما معاكم انتوما, chaque membre يكون عنده accès لل logiciel هذايا, يقدر يشوف les différents malades و les différentes maladies اللي كاينين يقدر يمد des propositions pour telle ou telle يعني maladie. هذه وحده, نفكروا في ال logiciel هذا يا جاب ربي. نفكروا ثاني في حاجه واحده اخرى اللي هي pour l'instant يعني نفكروا ان شاء الله بالك ربما نديروا des téléconférences pour des maladies ولا ناخذ des thèmes qui vont être choisis par le groupe ونديروا par téléconférence, نقدروا نديروها parce que بال webinaire par exemple. هذه ثاني نقطه نقدروا نفكروا فيها. ثاني des missions من بعد ان شاء الله اذا فتحت نديروا des missions تاع les médecins اللي يجيو لهنايا وياخذوا par exemple scoliose ولا ياخذوا مانيش عارف اي. ان شاء الله دكتور موسوي, هذا موسوي, ان شاء الله مسيو موسوي, هذا كاع نقاط propositions نخليوهم يعني d'ici le 30 mois de prochain ولا هذايا يقدروا يكونوا عندهم des idées فيها يفكروا فيها. هذه هي. سليماني, سليماني, نسيت باش نقول لكم, je veux que تدير une liste تاع les associations ولا les fondations باش نحطهم في ال website تاع l'AMAF. ان شاء الله. Les associations à qui on doit travailler, on doit d'abord تغربل كما قال des gens les sérieux, نحطوهم في ال website تاعنا, هذه وحده. D'accord. Il faut pas oublier de partager هذا الاخر, la vidéoconférence, parce que كانت في ال privé, كانت only me, عاود دوكا فطنت حتى publique. ان شاء الله, ان شاء الله. D'accord docteur, بارك الله فيكم, شكرا جزيلا على الحضور, ربي يجازيكم ان شاء الله, وان شاء الله تكون بادره خير لخوتنا ولبلادنا ان شاء الله. Le but c'est ان شاء الله كما قال لك d'unir كاع les forces تاعنا. La prochaine réunion ان شاء الله la même heure على 8 التوقيت تاع l'Europe, le 30 جونفي ان شاء الله, تكونوا كاع حاضرين ويكونوا d'autres ان شاء الله participants معنا. بارك الله فيكم, bon week-end, ربي يجازيكم ان شاء الله و à la prochaine. شكرا جزيلا للحضور. الله فيكم. شكرا جزيلا, السلام عليكم. مع السلامة، عام سعيد. السلام عليكم. عام سعيد، بارك الله Bonne année. On a oublié la bonne année. ربي يجازيك ان شاء الله. يلا شكرا باي. جزيلا، ربي يرفع عنا هذا الداء والوباء ان شاء الله. بارك الله فيكم. امين. السلام عليكم.